بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سأتحدث اليوم عن اضطرابات المفصل الفكي الصدغي وآلام العضلات المضغية والوجهية، والتي ازدادت في الفترة الأخيرة نتيجة لظروف جائحة كورونا وما ترتب على ذلك من إغلاقات كثيرة لفترات طويلة متعددة ومتكررة، وما ترتب أيضا على ذلك من آثار اقتصادية واجتماعية ونفسية. ازدادت أيضا الضغوط النفسية في ظل فترة التعليم عن بعد، فأصبحنا نرى مراجعين ذكور وإناث، كبار وصغار على حد سواء، يشكون من آلام في منطقة المفصل الفكي الصدغي، وخاصة بعد الاستيقاظ من النوم، آلام في منطقة العضلات المضغية الوجهية وخاصة عند الوظيفة، آلام في منطقة الرقبة، الكتف، الجزء العلوي من الظهر، آلام داخل الأذن أو أمام الأذن، آلام في مؤخرة الرأس، أصوات طنين في الأذن، آلام في منطقة الصدغ، منطقة عضلة التمبوراليز، آلام حول العين أو خلف العين أو احمرار في منطقة العين. أكثر ما يشكو منه المرضى صراحة أيضا اللي هو أصوات الطقطقة التي تصاحب الوظيفة أو حركة الفم، فتح الفم وإغلاقه أثناء المضغ، أثناء البلع، أثناء الكلام. مرضى المفصل الفكي ما يميز هذه الأعراض ظهورها في فترة أو ما يسمى عند الوظيفة. ممكن أن يصاحب أيضا الطقطقة، يصاحبها آلام، قد يصاحب ذلك صغر فتحة الفم، لا يستطيع المريض أن يفتح فمه بحجم طبيعي، أو ممكن انحراف الفك إلى جهة أثناء محاولة فتح الفم بحجم كبير. نتيجة للضغوط النفسية، وخاصة في حاليا فترة التعليم عن بعد، يتعرض الأهالي، يتعرض المعلمين والمعلمات، يتعرض الطلاب ذكور وإناث إلى ضغوط نفسية. أيضا نتيجة المكوث في البيت، يجلس الأطفال على أجهزة الخليوي، ونتيجة للعب في الجيمز لساعات طويلة، والشد على الأسنان نتيجة للانفعال أثناء اللعب، الشد على الأسنان أيضا أثناء النوم، صرير الأسنان أثناء النوم، نتيجة للجلوس على شاشات الكمبيوتر لساعات طويلة، وخاصة إذا كانت شاشات الكمبيوتر غير موضوعة بشكل مناسب على مستوى البصر. إذا كانت شاشات الكمبيوتر أعلى من مستوى البصر أو أقل من مستوى البصر، فإنها تتسبب في شد عضلي في منطقة الرقبة، يترتب على ذلك حصول آلام قد تنتقل إلى منطقة الرأس، أو أيضا نتيجة للشد العضلي قد يؤثر إلى شد عضلي في العضلات المضغية. أعراض المفصل الفكي مثل ما ذكرنا أعراض كثيرة ومتعددة، لكن هنا أهمية التشخيص السليم للوصول إلى المشكلة وحلها بأفضل وأسرع الطرق. لحل مشاكل المفصل الفكي يعتمد التشخيص على أولا استخدام الصور الشعاعية، صور البانوراميك. قد نحتاج أيضا في حالات إذا رأينا تآكل في منطقة المفصل، الكوندايل أو الجلينويد فوسا، قد نحتاج إلى الصور المقطعية، CBCT. إذا كنا نريد وفي حالات نادرة تأكيد تشخيص انزلاق القرص الغضروفي، قد نحتاج إلى صور الرنين المغناطيسي. مرضى المفصل الفكي الصدغي يحتاجون إلى في أحيان كثيرة لوصف مضادات الالتهابات، non-steroidal anti-inflammatory drugs. قد يحتاجون إلى استخدام أيضا مرخيات العضلات، يوصف لهم أيضا يتم نصحهم باستخدام الكمادات الدافئة، خاصة إذا كان المريض يعاني من آلام في منطقة المفصل والعضلات المضغية في الجهتين، استخدام الكمادات الدافئة. قد يحتاج مرضى المفصل الفكي الصدغي إلى عمل أجهزة الحارس الليلي اللي هي النايت جاردز. هذه الأجهزة يجب أن تكون صلبة، مصنعة من مادة الأكريل. يتم اختيار نوع الحارس الليلي أو النايت جارد أو الأكلوزال سبلين
حسب حالة المريض. إذا كان المريض يشكو من صرير الأسنان الليلي ولا يشكو من أي مشاكل في التنفس، ما عنده اضطرابات في التنفس أو أعراض ما تسمى انقطاع التنفس أثناء النوم، ممكن هذا المريض عمل له جهاز الحارس الليلي العادي الأكلوزال سبلنت ريجيد أكريليك، يعني صلب من مادة الأكريل. قد يتم عمله على الأسنان العلوية أو على الأسنان السفلية، لا فرق في ذلك إلا إذا كان هناك أسنان مقلوعة أو عمل تراكيب في أحد الفكين في أحد الأسنان، الزركون أو زرعات تمنع استخدامها في هذا الفك، فيتم الاقتراح بعملها في الفك الآخر على الأسنان المقابلة. النورمال أكلوزال سبلنت يتم أخذ القياسات وعضة الشمع وإرسالها إلى المختبر لعمل الحارس الليلي. بعد أسبوع أو 10 أيام لما يأتي هذا الحارس الليلي من المختبر يتم إعطائه للمريض بعد عمل توازن عليه اللي هو بنسميه سيلكتيف ريدكشن. بيتم تعليم النقاط العالية بالارتكوليتنج بيبر، وبيتم تخفيضها أو بردها هاي الأماكن حتى يتم توزيع الضغط على كل الأسنان بالتساوي، وانتقال هذا الضغط بالتساوي على الجهتين في الجهة اليمنى واليسرى. المرضى الذين يعانون من طقطقة قوية، الطقطقة عبارة عن انزلاق في القرص الغضروفي أثناء إغلاق الفم، ينزلق القرص الغضروفي إلى الأمام، قد يصاحب ذلك آلام. أثناء فتح الفم يعود ويتموضع القرص الغضروفي فوق الكوندايل أو ما تسمى لقمة الفك السفلي. إعادة تموضع القرص الغضروفي أيضا قد يصاحبه آلام. وبالتالي في المراحل الأولى من انزلاق القرص الغضروفي والطقطقة يمكن استخدام حارس ليلي. وظيفته أنه يأتي هذا الحارس الليلي على الأسنان العلوية، لكن يتم تصميمه بطريقة بحيث أنه لما يلامس الأسنان السفلية يعمل على دفع الفك السفلي إلى الأمام، وبالتالي اندفاع الفك السفلي واللقمة المفصل والكوندايل إلى الأمام يعمل على إعادة تموضع القرص الغضروفي في مكانه الصحيح، وبالتالي تقلل كثيرا من حدوث الطقطقة نتيجة لإعادة انكماش أربطة القرص الغضروفي. وأيضا في حالات ما تسمى اللي هي الريتروديسكيتس، التهابات النسيج الذي يتموضع خلف القرص الغضروفي أو الذي يتواجد خلف القرص الغضروفي، الريتروديسكال تيشو، نتيجة لإصابة أو ضربة معينة أو ممارسة عادات خاطئة، الجلوس بوضعيات خاطئة، النوم على البطن مثلا، تناول الأكلات الصلبة أو الفواكه اللي حجمها كبير، نتيجة للطقطقة المتكررة وانزلاق القرص الغضروفي بشكل متكرر، يتعرض هذا النسيج إلى الرض بشكل قوي وإلى الالتهاب، ويتسبب في آلام حادة عند هؤلاء المرضى. فهؤلاء المرضى بحاجة إلى هذا الحارس الليلي الذي يعمل على دفع الفك السفلي إلى الأمام وإبعاد الكوندايل أو لقمة المفصل الفكي، إبعادها عن هذا النسيج، وبالتالي يلتئم هذا النسيج أو التآكل الذي حصل فيه حتى يتعافى هذا النسيج وتخف الآلام عند هذا المريض. قد يحتاج استخدام هذا النوع من الحارس الليلي إلى عدة شهور، 6 شهور كحد أقصى، لكن بعد ذلك يجب استخدامه بحارس ليلي عادي نورمال أكلوز سبلنت. هؤلاء المرضى حكينا في أثناء الحديث أنه يجب التأكد من عدم حصول مشاكل في التنفس أو انقطاع في التنفس أو الشخير الحاد حتى نتمكن من استخدام هذان النوعان من أجهزة الحارس الليلي. لكن إذا كان في شك أنه هذا المريض يعاني من الشخير الحاد ومن أعراض ما تسمى انقطاع التنفس أثناء النوم أو الأوبستراكتيف سليب أبنية، وهذا ما نصل إليه من تشخيص أثناء فحص المريض وأثناء سؤال هذا المريض هل أنت
تعاني من الشخير والشخير الحاد؟ هل يشكو من ينام إلى جنبك من انزعاج نتيجة للشخير الحاد؟ هل تنام عدد ساعات كافية وعلى الرغم من ذلك تشكو دائما من النعاس، من استيقاظ صباحا مع صداع، تكرار حصول النوم أثناء السياقة، أثناء العمل، أثناء الجلوس على مقاعد الدراسة؟ هذه الأسئلة مهمة. إذا كان إجابة هذا المريض بالإيجاب بالنعم، فيجب تحويله إلى اختصاص أنف وأذن وحنجرة أو اختصاص الرئتين وطب النوم من أجل عمل فحص خاص للتأكد من وجود اضطراب انقطاع التنفس أثناء النوم، السليب أبنية. يتم عمل فحص ما يسمى البولوسومنوغرافي. هذا المريض يتم إعطائه جهاز في البيت أو ربطه على أجهزة فيما يسمى مختبر النوم في المستشفى لعمل فحص بولوسومنوغرافي. هذا الجهاز يسجل إذا كان يعاني المريض من الشخير الحاد، إذا كان هذا المريض عنده انقطاع في التنفس، وأيضا إذا كان هذا المريض يشكو من أو يعاني من ممارسة الصرير الليلي أثناء النوم. الارتباط الصرير الليلي أيضا بمشكلة انقطاع التنفس أثناء النوم. الدراسات بيّنت أنه المرضى اللي بينقطع نفسهم أثناء انقطاع النفس، طبعا انقطاع التنفس يحصل نتيجة للنوم وارتخاء عضلات الجسم وأهمها عضلات الحلق وعضلات اللسان، وبالتالي رجوع اللسان إلى الخلف أثناء النوم والعمل على إغلاق جزء من المجرى التنفسي يتسبب في مرور الهواء من مكان ضيق وظهور أصوات الشخير. لكن إذا كان الإغلاق بشكل كامل، اللسان قام بسد المجرى التنفسي بشكل كامل، لن يستطيع الإنسان التنفس نتيجة لعدم مرور الهواء وعدم وصوله إلى الرئتين، وبالتالي ستنزل أو تنخفض نسبة الأكسجين عند هذا الإنسان. يعلن الجسم والدماغ حالة الاستنفار، يتقلب المريض أثناء النوم، وكرد فعل أيضا محاولا على فتح المجرى التنفسي يعمل هذا الإنسان على الشد على أسنانه بقوة الصرير الليلي. هؤلاء المرضى تتكرر لديهم هذه الأعراض عدة مرات نتيجة للشد على الأسنان بقوة. المريض بصير عنده مشاكل في المفصل الفكي والعضلات المضغية. هذا الفحص أيضا يسجل قوة ممارسة عادة صرير الأسنان، يسجل أيضا في الساعة الواحدة كم مرة ينقطع التنفس عند هذا الإنسان. فإذا كان هذا الإنسان ينقطع نفسه من 5 إلى 15 مرة في الساعة الواحدة، هذا يصنف بأنه خفيف أو مايلد. من 15 ل 29 مرة متوسط أو مودريت. أكثر من 30 مرة يصنف بأنه سفير أو شديد. طبعا العلاج، علاج هؤلاء المرضى يعتمد على عدد المرات التي ينقطع فيها التنفس اللي بسموها أبنية هايبوبنية إندكس. فإذا كان هذا المريض يعاني من انقطاع التنفس 29 مرة، يتم الجهاز ما يسمى بالسباب، اللي هو عبارة عن هواء مضغوط، جهاز ماشين مع ماسك يضعه المريض على الأنف والفم أثناء النوم، ينام بهذا الجهاز. هذا الجهاز يعطي الهواء المضغوط عن طريق الأنف، وبالتالي يعمل على ضخ الهواء ومرور الهواء بقوة عبر المجرى التنفسي ووصوله إلى الرئتين. لكن هذا الجهاز ليس سهل استخدامه عند المرضى. في كثير من المرضى بيتحملوش هذا الجهاز، يكون ضاغطا على الأنف، ضاغط على الوجه، يتسبب في جفاف الفم، يكون صعب على المريض انه ينام بشكل مرتاح وانه يتقلب براحته اثناء النوم، لانه احتمال انه يزيح الماسك وبالتالي يخرج الهواء الى الخارج، و يعني يبطل مستفيد المريض من استخدام هذا الجهاز. في حالات كثيرة، في حالات المايلد والمودريت، ممكن
الابتعاد عن هذا الجهاز باستخدام جهاز يوضع داخل الفم أو حارس ليلي خاص للمرضى الذين يعانون من الشخير وانقطاع التنفس، يسمى المانديبولار ادفانسمنت ديفايس. هذا الجهاز الذي يعمل على دفع الفك السفلي للأمام ودفع اللسان سبب الاختناق إلى الأمام وإبعاده عن المجرى التنفسي. طول ما المريض نايم ولابس هذا الجهاز يأتي على قطعتين، قطعة على الفك العلوي وأخرى على الفك السفلي. هذان القطعتان بطريقة أو بأخرى أثناء النوم وإغلاق الفم يتم ربطهم ببعض بحيث أنه هاتان القطعتان تعمل على دفع الفك السفلي واللسان إلى الأمام، وبالتالي المريض بنام بدون ما يرجع اللسان إلى الخلف وبدون التسبب في الشخير الحاد وانقطاع التنفس. وأيضا هذا يعمل كحارس ليلي يمنع أو يقلل بشكل كبير من حصول صرير الأسنان الليلي. المرضى بخف عندهم أعراض انقطاع التنفس، بصير ينام بصورة أفضل، يصحو بدون صداع، بيكون يستيقظ مرتاح مش نعسان، ما عنده مشاكل اضطراب لانقطاع التنفس أثناء النوم تتسبب بأعراض خطيرة للمرضى، لأنه إذا استمرت هاي دون علاج المريض بالإضافة لمشاكل المفصل الفكي وآلام العضلات المضغية يتسبب انقطاع التنفس المتكرر بارتفاع ضغط الدم، حصول السكري عند هؤلاء المرضى، حصول الجلطات القلبية والدماغية، عدم تركيز المريض دائما، تأثير على تحصيله الأكاديمي، تأثير على عمله، وأخطر ما يتسبب اللي هو تكرار النوم أثناء السياقة وما يترتب على ذلك من حصول الحوادث السير الخطيرة والقاتلة. علاج مشاكل المفصل الفكي وارتباطها أيضا باضطرابات النوم وانقطاع التنفس أثناء النوم مهمة جدا. للأسف في بلادنا لا يتم الاهتمام بهاي المشاكل كثير، وخاصة انقطاع التنفس أثناء النوم. المرضى حاليا في الدول المتقدمة أي شخص يتقدم للحصول على رخصة سياقة عمومي لباص أو شحن قبل تقدمه للامتحانات للحصول على هذه الرخص يتطلب منهم التوجه للمستشفى لعمل فحص البولوسومنوغرافي في مختبر النوم. وإذا كان هذا المريض النتائج أظهرت نتائج الفحص أنه يعاني من انقطاع التنفس أثناء النوم، يطلب منه بعمل جهاز، إما جهاز الهواء المضغوط اللي هو السباب، أو عمل البديل عنه اللي هو المانديبولار ادفانسمنت ديفايس. مشاكل المفصل الفكي مرتبطة مع اضطرابات النوم. أيضا مشاكل المفصل الفكي مرتبطة بشكل أو بآخر بالتنفس عن طريق الفم، نتيجة لإغلاق المجرى التنفسي بخاصة عند الأطفال، نتيجة لوجود الزوائد اللحميات في المجرى التنفسي، أو لوز حجمهم كبير، أو انحراف في الوتيرة الأنفية، وبالتالي عدم قدرة هذا الطفل على التنفس من الأنف بشكل طبيعي. هذا يتسبب في ضمور وتضيق الفك العلوي وحصول ما يسمى اللي هي العضة الضيقة أو الكروسبايت. والدراسات التي تبحث في أسباب اضطرابات المفصل الفكي تقول أنه أسبابها متعددة وكثيرة، مشاكل المفصل الفكي أو أسباب حصولها مالتي فاكتوريال. من هاي الأسباب اللي هي ممكن صرير الأسنان سواء الليلي أو النهاري، أيضا مشاكل التقويمية في الأسنان مثل ما ذكرنا، عدم تناسق الفكين، الفك العلوي إذا كان ضيق من الجهتين أو من جهة واحدة يتسبب في إزاحة القرص الغضروفي اللي هي تتسبب في الطقطقة وتتسبب أيضا في آلام العضلات المضغية. عدم تناسق الفكين أيضا أو عدم نمو الفك العلوي بشكل طبيعي ورجوع الفك العلوي إلى الخلف أيضا يتسبب في حصول الشخير عند الأطفال وحصول أيضا انقطاع التنفس عند هؤلاء الأطفال.
والعكس صحيح، عدم نمو وتطور الفك السفلي أيضا والرجوع إلى الخلف. وبالتالي النصيحة للأهل بمراقبة أطفالهم أثناء النوم. الطفل الطبيعي يجب أنه يتنفس بشكل طبيعي من أنفه، لكن تنفس هذا الطفل بشكل شبه دائم من الفم، هذا يدل على وجود مشكلة في المجرى التنفسي تعمل على إغلاقه وتعيق تنفس هذا الطفل بشكل طبيعي من الأنف، وتعيق نمو الفكين والوجه بشكل طبيعي. المرضى هؤلاء بحاجة إلى علاج بشكل مبكر، متابعتهم بداية عند اختصاص أنف وأذن وحنجرة حتى يزيل العائق الذي يمنع التنفس الطبيعي من الأنف. وإذا كان المريض صار عنده عدم تناسق في الفكين يجب علاجهم أيضا بوقت مبكر. إذا كان هذا المريض الطفل يشكو من تراجع الفك العلوي، بالإمكان استخدام أجهزة تقويمية خاصة تعمل على دفع وتنشيط الفك العلوي إلى الأمام، أو العكس صحيح، إذا كانت المشكلة في الفك السفلي رجوع الفك السفلي إلى الخلف، صغر حجمه، ممكن استخدام أجهزة وظيفية تعمل على تنشيط ودفع الفك السفلي، أو إعادة نموه، إعادة توجيه نموه بشكل صحيح، وبالتالي التقليل من الفارق ما بين الفك العلوي والسفلي وإعادة التناسق إلى الفكين. لأنه المشاكل التقويمية كثير من الدراسات، وخاصة في جدل كبير على هذا الموضوع، لكن في كثير من الدراسات أظهرت علاقتها باضطرابات المفصل الفكي وآلام العضلات المضغية. العادات الخاطئة التي يمارسها كثير من الناس وتتسبب أيضا في اضطرابات المفصل الفكي وآلام العضلات المضغية، اللي هي كثرة الجلوس بهذه الوضعية، وضع اليد على الخد مثلا أو على الذقن، النوم على البطن. هذا الجلوس بهذه الطريقة يتسبب في الضغط على منطقة المفصل الفكي أو إزاحة المفصل الفكي إذا كنا بننام على البطن. أثناء التثاؤب وفتح الفم بشكل كبير، في كثير من الناس اللي عندهم ما يسمى بالهايبر موبيليتي، اللي هي ارتخاء الأوتار بشكل عام، وخاصة أوتار القرص الغضروفي. هاي تتسبب في طقطقة عند المرضى وتزيد نتيجة للتثاؤب بحجم كبير. ننصح المرضى بمسك الفم بين الأصابع بهذه الطريقة حتى يفتح فمه بحجم أقل أو نصف الفتحة. المرضى اللي بيعانوا من قلع عدة أضراس عندهم في الفم، ينصح هؤلاء المرضى بإعادة عمل تراكيب أو زرعات لتعويض هذه الأضراس من أجل المضغ على الجهتين وتوزيع المضغ بالتساوي إلى الجهة اليمنى والجهة اليسرى، وخاصة إذا كان القلع موجود في الأماكن الخلفية، فإن ذلك يعرض المفصل إلى ضغط أكبر من الحجم الطبيعي ويتسبب في آلام في منطقة المفصل الفكي والعضلات المضغية. من العادات الخاطئة اللي هي أكل العلكة بشكل كبير لساعات طويلة، الأكل على جهة واحدة، وخاصة مثل ما حكينا إذا كان عندنا مشاكل في الأسنان وقلع في بعض الجهات. الأكل قطع الفواكه الكبيرة ينصح هنا بتقطيعها وأكلها بقطع صغيرة. استخدام أجهزة الخلوي بشكل كبير للعب وللجيمز، ونتيجة للضغط والانهماك في أثناء اللعب، ويتسبب ذلك أيضا بصرير الأسنان النهاري عند هؤلاء الأطفال. نتيجة لذلك يتم الشد على الأسنان بقوة ويتسبب بآلام وشد عضلي في العضلات المضغية وآلام في منطقة العضلات ومنطقة المفصل. السهر على البليفونات وعلى أجهزة الكمبيوتر هي أيضا دراسات بيّنت أنها أحد أسباب حصول صرير الأسنان، وخاصة أثناء النوم، لأنه ينصح بعدم استخدام الهواتف ومشاهدة التلفاز للأفلام الأكشن التي تعمل على شد العضلات عند هؤلاء المرضى وتعرضهم للستريس قبل نصف ساعة من النوم. أيضا من ضمن الأسباب استخدام الهواتف النقالب العادية وحملها بين الأذن وبين الكتف بهذه الصورة يتسبب بضغط على منطقة المفصل الفكي،
كل هاي العادات الخاطئة تتسبب بطريقة أو بأخرى بحصول آلام ومشاكل في المفصل والعضلات المضغية. الوقاية مهمة جدا لتجنب حصول مشاكل المفصل الفك الصدغي، لكن إذا كان عندنا مشكلة يجب التوجه الاختصاصي في موضوع المفصل الفك الصدغي. وهناك طرق مختلفة ومتعددة من العلاج، لكن يجب تشخيص الحالة بصورة صحيحة. يجب التوجه لاختصاص مفصل فكي وأخذ بداية صور شعاعية، صور البانوراما التي يظهر فيها منطقة المفصل الفكي اللي هي TMJ بالتشخيص السليم. إذا كان عند المريض مشكلة صرير أسنان يجب وصف أحد أنواع الحارس الليلي التي ذكرناها. لكن نقطة مهمة جدا، يجب تجنب استخدام الحارس الليلي الطري إلا عند الأطفال. عند الأطفال لماذا؟ لأنه الأطفال في فترة تبديل الأسنان الحارس الليلي يجب أنه ما يعيق عملية تبديل الأسنان في فترة الأسنان المختلطة، وما يمنع النمو الطبيعي للفكين. وبالتالي بعد اكتمال نمو الفكين واكتمال تبديل الأسنان وظهور الأسنان الدائمية كاملة يجب استبدال الحارس الليلي. إذا استمر الطفل في ممارسة عادة صرير الأسنان يجب استبداله بحارس ليلي صلب أكريليك. أيضا من ضمن النصائح أو طرق العلاج المتبعة أيضا بعد تشخيص حالة المريض، حكينا استخدام الكمادات، استخدام بعض الأدوية. في حالات ممكن استخدام إبر البوتوكس. في مرضى لا يستطيعون استخدام الحارس الليلي، عندهم الجاج ريفلكس عالي، لا يستطيعوا وضع أي جهاز معين في الفم، وبالتالي على الرغم من الجدل الكبير على استخدام إبر البوتوكس، لكن بالإمكان استخدامها بصورة محددة وليس مفرطة. عدم الإفراط في استخدام إبر البوتوكس. بالإمكان إعطاء إبر البوتوكس لعضلة الماسيتر وعضلة التمبوراليز، العضلتين. إذا كان في عنا الأعراض مبينة إنه في عنا شد عضلي في هاي العضلتين وعنا هايبرتروفي تضخم في العضلة، بالإمكان تحديد التريجر زونز أو البوينتس أو الأماكن الألم في هاي العضلة وحقن مادة البوتوكس في هاي النقاط. ممكن استخدامها كثيرا في عضلة الماسيتر، وفي أحيان أخرى ممكن إعطائها للعضلتين معا. ممكن استخدام أيضا إبر البوتوكس مع الحارس الليلي إذا كان المريض يمارس عادة الصرير الليلي بقوة وبإفراط، وبالتالي لا يكفي معها استخدام فقط الحارس الليلي. استخدام إبر البوتوكس يجب أن يكون ضمن حدود معينة، لأنه في دراسات كتير بيّنت أنه يتسبب في ضمور في العضلات، بالإضافة إلى حصول ريزوربشن أو تآكل في منطقة العظم، بالإضافة لأنه استخدام الإبر البوتوكس ليس عملي، لأنه مفعول مادة البوتوكس فقط يستمر ل4 إلى 6 شهور، وبالتالي يجب تكرارها بعد ذلك. فالتركيز يجب أن يكون على تجنب العادات الخاطئة، استخدام حارس ليلي، العمل على ممارسة المريض للرياضة قبل النوم لتفريغ الاسترس والتوتر والضغط النفسي، سواء بالمشي أو بلعب الرياضة مدة نصف ساعة قبل النوم. العمل على أيضا الابتعاد عن أي شيء يتسبب في التوتر وفي الضغط النفسي. ممكن استخدام أيضا الليزر للتخفيف من آلام المفصل والعضلات المضغية. كثير من الحالات إذا كان عندنا المشكلة سببها تقويمي، مشاكل تقويمية في الأسنان أو عدم تناسق في الفكين، استخدام أيضا أجهزة التقويم. في حالات كثيرة جهاز التقويم الفيكست أبلاينس يقوم بعمل الحارس الليلي، يمنع المريض من الشد على الأسنان، لأنه يذكره وجود الجهاز التقويمي، وخاصة لما يكون شادد على الأسنان بقوة يقلل من قدرة هذا المريض على الشد على الأسنان. وحتى يتم تنظيم الأسنان بشكل كامل ممكن أنها تختفي في النهاية مشكلة الآلام اللي يتعرض لها المريض، أو ممكن أن المريض في نهاية العلاج والتثبيت استخدام حارس ليلي.
يعني صراحة مشاكل المفصل الفكي مشاكل كثيرة تزداد كثيرا في السنوات الأخيرة، وخاصة عند النساء. لها أسباب كثيرة، لها أسباب متعددة. ينصح أي مريض يتم تشخيصه خطأ بأنه عنده ميجرين وما في عنده أعراض الميجرين. مرضى المفصل الفكي كثير منهم نتيجة لشكواهم من صداع، وخاصة في هذه المنطقة يتم تشخيصهم بصورة خاطئة أنه عندهم صداع نصفي أو ميجرين، وهذا المريض بيكون هو مريض مفصل فكي وعنده آلام في العضلات المضغية وآلام في المفصل، والتي كما ذكرنا ما يميزها ظهور الآلام في إما صباحا عند الاستيقاظ من النوم نتيجة لممارسة صرير الأسنان لساعات طويلة أثناء النوم، وما يميزها حصول طقطقة بصورة قوية بعد الاستيقاظ من النوم. أيضا ما يميزها اللي هو الآلام عند الوظيفة. لكن إذا كان المريض عنده مشكلة في المفصل الفكي، هذا المريض يشكو من صداع في هذه المنطقة بسبب وجود عضلة التمبوراليس في هذه المنطقة، اللي هي مسؤولة بالإضافة لعضلة المسيتر عن الشد على الأسنان وصرير الأسنان. سأعرض أيضا في لقاءات أخرى عن شرح مفصل لأسباب مشاكل المفصل الفكي، وفي حلقة أخرى عن الطرق العلاجية بصورة مفصلة. أتمنى الفائدة للجميع، أتمنى السلامة للجميع، وأتمنى أن تكونوا استفدتوا من هذا الشرح السريع الموجز لكل أعراض المفصل الفكي واضطرابات النوم وانقطاع التنفس أثناء النوم. إذا في أي استفسار أنا راح أكتب الإيميل تبعي على هذا الفيديو. إذا في أي سؤال أو استفسار أنا جاهز للإجابة عليه. أتمنى السلامة للجميع، وشكرا جزيلا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.